exactement ما بين باريس و لندres. دونك حنايا دابا في هاد العربة المتنقلة. دونك دابا غادي نديرو لي بروسيدور ديال لا دوان. و ان فيت هنايا في لانجلتير عندهم بحال في المغرب عندهم هاد لا كارت سميتها لندن كارد immigration. وهادي ان فيت سي كو بور لي جون اللي ما عندهمش اللي بحالي بحال دابا حنا مغاربه اي تو خاصنا فيزا. الناس اللي خاصهم فيزا خاصهم اوبليغاتوارمون يكونوا يعمروا هاد الدوكيومون ماشي بحالنا في المغرب كلشي اللي داخل وكلشي اللي خارج كيعمرها. هنايا سي كو بور الناس اللي عندهم فيزا اللي كيعمروا لو دوكيومون تيقولوا منين سميتك كنيتك فين ساكن فين باغ اكزومبل لادريس اللي غادي ليها الا كنتي غادي غادي الاوتيل. دونك انا راه دي فوا جو دي نامبورط كوا تنقول بعض المرات دي تروك كنت بغيت نقول غادي الايروبور ولا غادي الاوتيل سي جوست باسكو ما بريسك ما نعسناش باسكو درنا ديبار مع 4 دو ماتان. سي ايبر فاتيغون باسكو يلاه جمع الحوايج يلاه جري يلاه جا شوفير وصلنا. لو ستريس كاينين بزاف ديال الحوايج. لو ستريس ماشي لو ستريس على ود لو فواياج ولا شي حاجه كتستريسي حيتاش كتقول في راسك تقدر الله يحفظ ان تروك الطياره تمشي عليك الطياره مشات عليك يقدر يكون باغ اكزومبل جوست ان سول فواياج باغ اكزومبل في ان سول فول في النهار. في داك لو فول في النهار يقدر باغ اكزومبل يمشي لك كومبليتمون لا ريزيرفاسيون ديال ماشي كومبليتمون ولكن زعما تتمشي لك هذيك لا جورني ديالك كتمشي باسكو خاصك تعاود ترجع الا لقيتي ان اوتر فول ولا الا لقيتي ان اوتر ها هي غنوريكم دابا ذا كوين زعما ما انت داخل كتخرج ليك زعما كيفاش I am here. دايرين اكسبوزيسيون ديال لا رين Elisabeth. The people's monarch artistic chapel. Voilà, standing family, Sydney, Philippa. Voilà, وهنايا en fait le travail هذا c'est un patchwork de plusieurs photos هادي بحال دابا هادي كاين بزاف ديال الناس qui n'ont rien à voir avec le portrait ديالها ولكن في الخط تعطيك ان ريزولتا ديال وجهها تشوفها كتعرفها سي سون ديك سا بوغا نشوف لو طرافاي تاعو سبيكتاكولير. بنيته صغيره Cheese, come on, Joe. Cheese. Say with cheese. With cheese.
كبير كبير. شوفوا دابا من هنايا وشوفوا من لهيه ومازال من لهيه كبير فريمون كبير. ان écureuil. واو. Come here. Oh my god. سي لا بروميير فوا في حياتي غنشوف، اول مره في حياتي غنشوف écureuil. اجي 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 اجي. حفظ العار كي نقول له يجي اجي اجي. فين مشيتي؟ ها هو واحد اخر. واو كاينين بزاف. شنو كياكلوا؟ غادي نقلب في يوتيوب، نقلب في جوجل نشوف اش كياكلوا باش نجيب ليهم الماكله. وين حبيبه؟ وين عرزين؟ اجي اجي وينك؟ عرفتي كينقزوا بحال لي كونغورو. Je te jure qu'ils font comme les kangourous. Regarde, ils sont en train de courir. Ils sont trop mignons. Oh my god. كاين شي وحده اخرين مازالين هنايا. واو. Je te jure que c'est genre vraiment quand tu t'attends un truc. Là, c'était vraiment une surprise. Voilà, الناس كتلعب سبور. محمد يلاه جاو صحاب يلعبوا سبور. Les gens se défoulent. ويني والله يسب بزاف هاد البلاصه اللي فيها انا ما يمكنش. محتاج يجيب معاه ولدها في الخدمه ديالها. Hello. Hiya. He's so cute. Hello. Hi. We should pay for playing tennis. Yeah, you usually have to book online. Oh, we should book online. Yeah. Okay, I will take a picture for the prices. Oh, that's nice. And you think there is available places? I don't know if there is today, but there will be. Maybe after for tomorrow, Yeah, after definitely tomorrow. For tomorrow, yeah. That's good. She's your daughter? Yeah. She's so cute. Thank What's her you. name? Cassie. Cassie. Oh no, she's so cute. Thank you. Have a good night. You too.
غادي نتبنى شي حاجه وغادي نلوحها في لابانتير.